ليش هيك عم تعملي؟ كل شي رح يكون منيح، بس رح يأذوك شوي. وانتي رح تنأذي؟ تفضل، هذا بيقويك. تفضل. أنا لسه ناطر جوابك. أنتي رح تتأذي؟ ليش عم تعتني بجروحي؟ شو الفايدة من اهتمامك؟ هلأ أو بعدين بوجا رح تقتلني. على قد ما أنا بقدر ما رح أسمح يصير لك شي. لما رح يعرف أبوك هالشي ما رح يرحمك. هلأ أنا كل ما بتطلع فيكي بشوف بعيونك بصيص أمل، بتخليني حس رحمة الناس لسه موجودة. يا حبيبي تعال الحقني. راهول أكيد رايح ليشوف السيد نارين. أنا لازم أعرف وين راح. رجاء بسرعة، الحق السيارة هديك. كلها يومين ورح أقدر أحصل على الآلة وآخذ بصمات أصابع نارين، وكل شي بالأبو رح يصير ملكي. ونارين رح يموت. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.